السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ سنبدأ التصحيح ديال التمارين الصفحة 184. بالنسبة ل اش جو فيريفيي مي كونيسونس. هنا ليكزارسيس 1 غادي نشوفو لو موتور، دونك افيك ان موتور. هضرنا على لو موتور اننا لاحظنا في الدرس انه ملي كنقلبو اش الطريقة ديال الربط ديال لو جينيراتور كنلاحظوا انه كيدور اش في المنحى المعاكس. داكشي اللي غنطبقوه هنايا. هنايا عندنا اش ان شيما، الشيما الاولى عندنا الشيما، عندنا لو سيركوي الاولى وعندنا لو سيركوي الثانيه. اش مطلوب لنا؟ ديسيني لو سونس دو روتاسيون دو موتور دو لو مونتاج دو جوستيفي. اول حاجه غادي نلاحظوا كيفاش مربوط عندنا هاد لو موتور مع لو جينيراتور. هنا الا كتلاحظوا لو بورن بلس اش مرتبط مع اش لو بورن ديال لو موتور، و لو بول نيجاتيف مرتبط مع اش لا بورن بي. نشوفوا في الصورة الثانية بلي راه قلبناهم، اذا بحال قلبنا الربط هنايا. اذا هذا جبنا دورنا اش هاد لو جينيراتور ولا هاد لابيل هذا، بحيث يكون عندنا اش لو بول بوزيتيف غيولي عندنا في اليمين، ولو بول نيجاتيف غيولي عندنا لو بول نيجاتيف غيولي عندنا في اليمين، ولو بول بوزيتيف غيولي عندنا في اليسار. اذا درنا هذا كيسمى اش شونجمون دو برونشمون، تغيير اش الربط ديال لو جينيراتور. اذا اوتوماتيكمون واش غيوقع الا كان هذا كيدور في اش في هذا لو سونس هذا اليمين. اذا هذا الا قلبنا الربط ديال لو جينيراتور غادي يدور اش في المنحى المعاكس. اذا غادي يدور في لو سونس انفيرس. اذا علاش لان اش التيار الكهربائي عنده واحد المنحى واللي كيتعلق باش بطريقه ديال الربط ديال لو جينيراتور لي بول بوزيتيف ولي بول نيجاتيف. لا جوستيفيكاسيون هي بالنسبه سميتو عندنا اش لا جوستيفيكاسيون لو كورون الكتريك ا ان سونس كي ديبون du branchement des bornes positifs et négatifs du générateur. التيار الكهربائي عنده واحد المنحى اللي كيتعلق باش بالتركيب ديال لي بورن بوزيتيف اي نيجاتيف. دابا غندوزو ليكزارسيس 2 افيك ديود. دابا غادي نهضروا على لا ديود. اذا شفنا في الدرس ان لا ديود اش كيسمح مرور التيار الكهربائي في منحى واحد، وهو اللي كيكون كيوافق ليا اش المنحى ديال الرمز الاصطلاحي ديالو. اذا غادي دونك كاين شيما لا لومب ايتيل اليمي، واش في لو مونتاج ولا في لو مونتاج بي. اذا غادي نشوف اول حاجه باش نعرفوا شكون فيهم اللي غادي يشعل. اذا غادي نقوموا اش غادي نبينوا المنحى ديال التيار الكهربائي. المنحى ديال التيار الكهربائي اللي قلنا كيخرج من لو بول بوزيتيف هو وكيسيركولي في لو سيركوي وكيرجع اش لو بول نيجاتيف جايب ضرب بحال هكا. نشوفوا بالنسبه لو شيما بي، اذا كيخرج من لو بول بوزيتيف هو لو بول بوزيتيف، الان كيجي هنايا واش غيسيركولي ولا لا. اذا غادي نشوفوا هنا بالنسبه لو مونتاج اذا التيار الكهربائي غيخرج من هنايا وغيجي غيكون اش في لو سونس باسون ديال لا ديود، في لو سونس باسون. اذا الا كيوافق ليا اش المنحى ديال التيار الكهربائي اش الرمز اللي كيشبه السهم ديال لا ديود، هذا اش الرمز الاصطلاحي ديال لا ديود، ولكن خصني نقارنو مع اش لو سونس ديال لو كور. لو سونس ديال الكور غيجي بحال هكا. اذا غادي يوافق ليا هذا السهم هذا، اذا غادي يدوز التيار الكهربائي. اذا هذا غادي يكون اش غتشعل لينا اش لا لومب. بالنسبه لو شيما بي اذا غادي يكون اش خارج لينا التيار الكهربائي في لو بول من لو بول بوزيتيف غيجي اش كتلاحظوا هنايا، تلاحظوا بلي اش هذا المنحى هذا متعاكسين. اذا هذا السهم هذا كيعكس لي اش هذا السهم هذا اللي داير على الشكل ديال السهم. اذا هذا كيكون اش لو سونس بلوكون.
هنا كاين اش لو سونس باسون هو هذا، وهذا لو سونس بلوكون. اذا هنا ما غاديش تشعل لينا اش، ما غاديش تشعل لنا المصباح لان اش متعاكسين. اذا المنحى ديال التيار الكهربائي اش كيعاكس ليا اش المنحى ديال الرمز ديال لا ديود. اذا هذا فين غادي تشعل لينا اش لا لامب. اذا غادي نجاوبوا على السؤال هذا. اذا قلنا لا لامب va allumer dans le sens dans le schéma A car la diode est dans le sens passant du courant. Donc le sens passant du courant. إذن هاد لا ديود هذا في المنحى ديال التيار الكهربائي صافي. وهنا ما غاديش تشعل لأنه في المنحى المعاكس. دابا ندوزو لا كيسيون دو كيل شيما لو موتور فونكسيون تيل جوستيفي. إذن هنا نفس الطريقة غادي نقومو غادي نبينو التيار الكهربائي. إذا التيار الكهربائي يخرج منو بول بوزيتيف، ثم غيجي حتى لهنا غيدوز لأنه عندنا في لو سونس باسون، ثم هنا غيدوز، ثم هنا غيدوز. إذن هاد لو موتور هذا غادي يشعل لأنه اش كيوافق ليا اش المنحى ديال التيار الكهربائي، كيوافق ليا اش المنحى ديال لا ديود. هنا من إذن غادي يشعل لينا فيه غادي يدور لينا فيه اش لو موتور. هنا لو كورون الكتريك كيخرج من لو بول بوزيتيف كيجي هنا غيدوز من هنايا لان عندنا في لو ميم سونس، يبغي يدخل هنا غيتبلوكا. علاش؟ لانه اش مقلوب، لان اش لا ديود هذا فاش في المنحى المعاكس ديال التيار الكهربائي. اذا ما غاديش يدوز، اذا ما غاديش يدوز التيار الكهربائي، اذا ما غاديش تشعل لينا، ما غاديش يخدم لينا هذا لو موتور. بالنسبه للسي لو مونتاج سي ولا لو سيكوي سي، اذا لو كورون الكتريك غيخرج من لو بول بوزيتيف غيجتاز اش لو موتور، ثم غادي يدخل فاش هاد لا ديود هذا، ثم اش غادي يخرج من لا ديود الثاني لانه في لو ميم سونس. اذا هذا غادي يخدم، اذا غادي يخدم لينا اش لو موتور. علاش؟ لان ما كاينش شي ديود اش في المنحى اش اللي كيبلوكو فيه اش لو كورون. اذا هذا بالنسبه لي اذا مع سي هما اللي غادي يخدم فيهم لو موتور. اذا اش غنكتبو؟ اذا لو موتور فونكسيون دون لي شيما ا اي سي. اذا لا ميم جوستيفيكاسيون اللي كنا قبل. اذا باسكو لا ديود ولا لي ديود، إذا عندنا بزاف هنا جوج لي ديود، باسكو لي ديود سون دون لو سونس باسون du courant.